السلام عليكم يا حبيبي يا غالي. قرب تعال قرب. تكالبت عليك المحن والمصايب صح؟ بشبش دي لما زي برشاني وشنتي هم غم أيانو الدنيا الحالة ديوري برشاني نوش رايتو نشيز اندي لا اندر اويبو اوك بينا فوجر فاريو رحم ها فور اويبو ترموسي بديان فتير نوتايبو يانو رغو تايماسي بني آدم إبر زيبان زندلاني كي عمر أسي خطم وزاقوي يا يفتير كان مصيبتور محانو رغو تايماسي بخطم وزاقوي مريم عليه الصلاة والسلام زيكتم زهوية يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا زودي راعي أجموري تنبوي أرخونون نام نشانا نوتايتو لكن يانو زندي كي فيرم مزا أسدي بقود دون نبي الله أكبر الله هنا على ثم ما يسنويو مصيبتك كان علي أنا آخري النخيو زندلا مصيبتوي بوك نظام المصيبتو أوك نول رزق المصيبتوك يان آخري نو أتفاري يانا كان دور بشاد ليشي بس دور غنياش لي ورا يا رب ليها